في هذا السكون هناك لحظات لا يروى فيها التاريخ بأسماء الملوك، بل بخبز قاس وقدر يغلي فيه الماء وحده. في زمن ما لم يكن الطعام اختيارا بل احتمالا، وكانت المائدة تفرش لا لليسر بل كعلامة على أن الحياة ما زالت ممكنة. في تلك الأيام الخبز لم يكن أبيضا، ولم تكن الزبدة شيئا مألوفا، بل كان الرغيف صلبا يغمس في حساء لا طعم له سوى البقاء. وربما الآن في هذا التوقيت تقلب بين المقاطع أو تبحث عن شيء لا تدري ما هو، تعاني من أرق النوم أو تجلس في زاوية غرفتك على أريكتك التي تحبها أكثر من السرير، أو ربما داخل سيارة تمضي بك على طريق طويل. قد تكون مدينتك غافية أو مزدحمة بالصمت، لا أعرف تحديدا، لكن ما أعرفه أنك هنا تسمع هذا الصوت. اكتب لي كم الساعة عندك؟ هل تجد هذا النوع من القصص الهادئة أو المملة مناسبة لك؟ شاركني تعليقك ودعني أرافقك لبعض الوقت. نغوص معا في طبقات منسية من التاريخ، قد تجد في هذه الحكاية شيئا يشبهك أو يذكرك بمن كان قبلك. كان الخبز في العصور الوسطى هو الأساس، لكن ليس الخبز الذي نعرفه اليوم، بل كان رماديا خشن القوام، يخبز من شعير أو حبوب فقيرة، ويحمل في طياته نكهة الدخان والحطب أكثر من القمح. كانت الرغيفة قطعة قاسية يمسكها الفلاح بيد متشققة ويغمسها في قدر من الحساء الرقيق، كأنها تذكرة العبور إلى نهاية يوم شاق. ولم يكن الخبز موحدا بين الناس، فالنبيل كان يأكل خبز القمح الأبيض المطحون بعناية المنخول مرتين، بينما الفقير كان يقضم خبزا يشبه الحصى في ملمسه. في بعض الأرياف كان الخبز يضاف إليه كل ما هو متاح: نخارة خشنة، قشور جافة، بل وأحيانا طحين البلوط أو قشر الجوز المحمص، ليس تحسينا للطعم بل يأسا من الجوع. في الشتاء الطويل حين تغطى الأرض بطبقة من الجليد ولا يبقى في المخازن سوى هواء بارد ورجاء ضعيف، كان الناس يأكلون ما لم يفكر يوما أنه صالح للأكل. كل جزء من الحيوان كان يستخدم: الرأس، الأرجل، الذيل، الأحشاء، تغلى، تجفف، تملح أو تدخن. الجلد يغسل مرارا حتى يلين، ثم يقطع شرائح ويطبخ في قدر من الماء والبصل. الكرنب، ذلك النبات المتواضع، كان يقطع إلى شرائح ويخمر في براميل ليصبح مخللا حامضا يحفظه الفقراء لشهور الجوع القادمة. العدس، الفاصولياء، الشعير لم تكن مجرد حبوب بل عماد الحياة، كان يطهى حتى يذوب ثم يخلط بأي شيء يمكن طحنه: جذور جافة، قشور بطاطا، حتى عظام مسحوقة. وعندما ينفد حتى ذلك كانوا يمضغون اللحاء ويغرفون حساء من قش ويأملون أن يصمدوا إلى اليوم التالي. لم تكن المجاعة حدثا نادرا، بل كانت تكرارا فصليا في كثير من السنوات. إذا فشلت المحاصيل وإن قل المطر، كان الشح يبدأ من الأرياف ويمتد ببطء كمرض حتى يبلغ قلب المدينة. في تلك الأيام كانت المائدة تفرش لا للطعام بل للعادة: صحن واحد في الوسط يملأ بحساء شفاف أو عصيدة باهتة يغمس فيه الخبز اليابس ويوزع على أفراد العائلة دون كلام.
الأطفال الذين لا يعرفون طعم الزبدة ولا رائحة المشوي كانوا يأكلون ما أمامهم ببطء، كأنهم يطيلون زمن الوجبة ليهربوا من الجوع التالي. العقل أيضا كان يتكيف. كان الناس يقنعون أنفسهم أن هذا الحساء مفيد، أن هذا الخبز يشبع، وأنهم أفضل حالا من غيرهم. وكانت الجملة المتكررة: طالما في فمنا لقمة فنحن أحياء. لم يكن كل من باع خبزا صادقا، ولا كل من خلط الشعير بالماء سارقا. كان الغش في الطعام شائعا، ليس طمعا بل محاولة للبقاء في السوق. الخباز حين يضيف القشر إلى الطحين لا يبتسم بفبث بل يعبس بقلق. يعرف أن زبائنه فقراء وأنهم سيشترون الرغيف مهما كان قاسيا، لكن إن لم يخفف التكاليف فلن يخبز غدا شيئا على الإطلاق. بعضهم خلط الدقيق بالرماد الأبيض، آخرون أضافوا الطباشير ليبدو الخبز أنصع، وهناك من طحن لحاء الأشجار ليزيد الوزن. الناس كانوا يعلمون، لكنهم لم يقاطعوا البائع، لأن ما يشترى كان أهون من الجوع، ولأن الكذب الذي يبقيك واقفا أهون من الصدق الذي يسقطك. في البيوت الريفية لم تكن هناك وجبات متعددة، بل قدر واحد يترك على نار بطيئة يمكث فيه كل شيء: بقايا الخبز، قشر البصل، بضع حبات شعير، وأحيانا عظمة قديمة تغلي فقط لأجل الطعم. كان القدر يغلي لساعات وتتبخر مكوناته شيئا فشيئا، لكن ما يبقى ليس مجرد مرق بل ذاكرة اليوم كله. كل فرد يأخذ نصيبه بصمت، لا أحد يسأل عن المزيد، لأن المزيد غير موجود. وكانت الأم في كثير من الأحيان تؤجل حصتها حتى نهاية الوجبة، فإن تبقى شيء أكلته، وإن لم يتبقى ابتسمت وقالت: لقد شبعت من الرائحة. في تلك اللحظات لم يكن الحساء طعاما بل فعل محبة ومقاومة بطيئة ضد الانهيار. في الشتاء القارس لم يكن بإمكان الفلاح أن يختار أن يعيش وحده. الجدران من طين، والأبواب من ألواح خشبية رخوة، والرياح تتسلل من كل فتحة. ولأن النار لا تكفي كانت الحيوانات تدخل إلى الداخل: الدجاج تحت المقاعد، الخنزير في الزاوية، والماعز قرب الموقد. الحرارة التي تطلقها أجسادها كانت تساوي حياة، لكن مع الدفء جاء العفن. الروائح، الذباب، الفضلات كلها اختلطت بالهواء، دخلت في الأطعمة وسكنت في الأجساد. كان الطفل ينام على قش لم يبدل منذ أسابيع، ويستيقظ على سعال خشن ربما لن يتوقف أبدا. ومع ذلك كانوا يعتبرونها شتاء دافئا، لأن البديل كان الهلاك بردا. لم يكن الطحين متاحا دائما ولا متساويا بين الجميع. كان يقاس، يراقب، ويحمى بالسلاح أحيانا. في القرى كان أصحاب المطاحن يتحكمون في السعر والكمية، وإذا جاء موسم شحيح ارتفع السعر فجأة، وأصبح كيس الطحين يعادل شهرا من العمل. وحين يحتج الفقراء تتهم الجموع بالتخريب، ويرسل الحراس لحماية المخازن لا لإطعام الجياع. كانت المرأة تأتي ومعها قمحها، تنتظر في الطابور، ثم يؤخذ منها جزء كضريبة طحن، وإن تجرأت على الاعتراض تتهم بأنها تثير الفتنة. حتى الرغيف كان له حارس، وكان الفقر يعامل كجريمة. في صباح السوق الأسبوعي تعرض الخضروات على الأقمشة، ويفوح في الهواء دخان الشواء، وصوت البائع ينادي على جبن طاج وعسل لا يراه الفقير إلا من بعيد. يمر الفلاح بين الأكشاك لا للشراء بل للمراقبة.
يتأمل كومة الجزر ويقف عند الطاولة التي فوقها التفاح ويحسب كم يوما عليه أن يعمل كي يشتري 3. الأطفال يشدون أكمام أمهاتهم، يسألون عن الكعك، لكن النظرات فقط هي ما يمنح. وفي الزاوية رجل يبيع بقايا يوم أمس، خبزا قاسيا، لحما رماديا، وكل ما لم يشترى في وقته. هناك، فقط هناك، يجد الفقير ما يمكن حمله إلى البيت. في زمن كانت فيه اللقمة تنتزع من الأرض بشق النفس، جاءت الكنيسة لتقول: اليوم لا تأكل لحما باسم الرب. لم يكن الصوم خيارا، بل كان نظاما صارما يطبق على الجميع. أيام لا لحم فيها، أسابيع بدون زبدة، وشهور يحظر فيها حتى الحليب والبيض. كان الراهب يعلن قوانين الأكل من فوق المنبر، والفلاح ينظر إلى صحنه الخالي أصلا ويفكر: عن أي لحم تتحدثون؟ الصيام فرض على الغني والفقير، لكن الفارق كبير. ذاك يملك خزانة يخبئ فيها الأطعمة ويعد وليمة خالية من اللحم تكفي 10، أما هذا فليس لديه شيء حتى يصوم عنه. ومع ذلك كان يتهم بالعصيان إن أكل ما وجد، ويعتبر فاسقا إن خالف الجدول. كان الصوم دينا، لكنه كان أيضا قيدا جديدا على فم جائع أصلا. كانت هناك لحظات نادرة، ربما في موسم حصاد ناجح أو عقب زفاف أو عيد، يتذوق فيها الفقراء لحما طريا أو قطعة خبز من قمح نقي أو حساء أعد بكرم. وفي تلك اللحظات تظهر على الوجوه ابتسامة مترددة، كأن الشبع غريب، كأن الامتلاء يشعرهم بالذنب أكثر من الراحة. الطفل الذي لا يعرف سوى العصيدة يتلعثم وهو يمضغ قطعة لحم. الأب الذي يعمل منذ الفجر يأكل ببطء، خائفا من أن تنتهي الوجبة فجأة كأنها حلم. وحين تجمع الصحون يشعر الجميع بانقباض في المعدة، ليس من التخمة، بل من معرفة أن هذه اللحظة لن تعود قريبا. فالشبع في تلك الأيام لم يكن عادة، بل حادثة عابرة تروى بعد سنوات. في المدن الكبيرة والقصور العالية لم يكن الطعام مجرد حاجة، بل وسيلة لإظهار الفارق. كان بإمكانك أن تعرف من هو السيد ومن هو التابع من خلال رائحة القدر وشكل الرغيف ومحتوى الطبق. الخبز الأبيض الناعم لم يكن يخبز إلا للنبلاء، وكان يقدم في أطباق خشبية مصقولة أو خزف مزخرف، بينما الخبز الأسمر الخشن كان يلقى مباشرة على الطاولة أو يوزع في أيدي الخدم بلا أدوات. حتى التوابل، تلك البهارات التي عبرت بحارا كاملة، لم تكن للتذوق فقط بل لإعلان الثراء. أن تضع فلفلا على لحمك كان يعني أنك أغنى من أن تأكل ما يتاح للجميع. وكان الغني يأكل حتى يثقل صدره، ثم يرسل الفتاة إلى الفقراء فيقال عنه كريم ويقال عنهم محظوظون. لكن الحقيقة أن الطعام لم يكن فقط للبقاء، بل أصبح ترتيبا دقيقا للمكانة. في قاعات القصور لم تكن المائدة وسيلة للشبع، بل عرضا مسرحيا تقدم فيه الوجبة كعمل فني. الطاووس يعاد إليه ريشه بعد طهوه ليقدم واقفا كما لو لم يذبح، والخنزير يحشى بدواجن صغيرة، والكعك يصاغ على هيئة قلاع وتنانين. كانت الطقوس دقيقة، يدخل الخدم الأطباق في موكب، ترفع الأغطية في لحظة موحدة، وتقدم كل لقمة كما لو كانت تاج. لم يكن أحد يهتم إن أكل فعلا، بل إن جلس على المائدة وشارك في الطقس وكان له طبق باسمه. التوابل كانت تستخدم بإفراط، لا للنكهة بل لإعلان القوة. نحن نأتي بالفلفل من آخر الأرض. في تلك اللحظات كان الطعام حديث النسب، لا نداء الجوع. وفي الظل خادم يشرف على النار، وآخر يمسك بالمغرفة دون أن يذوق مما يعده شيء. في اليوم الذي يذبح فيه خنزير في بيت الإقطاعي وتنصب الموائد تحت السقف المذهب، كان الجيران الفقراء يشمون رائحة الشواء
ولا يجدون غير حساء من العدس وكسرة خبز. كانت الوليمة تقام مع الطبول، والشمع يضاء كأنها ليلة زفاف، والمغنون يترنمون بأسماء أصحاب الشرف. وفي الطرف الآخر من القرية تذهب امرأة عجوز إلى البقال وتهمس: أعطني رغيفا بالدين حتى آخر الشهر. هو يعرف أنها لا تملك ما تدفعه، لكنه يعطيها لأن الجوع أقسى من الحسابات. الطفل يسأل أمه عن تلك الرائحة فتجيبه: إنه عرس، لا شأن لنا به، كل حساءك قبل أن يبرد. وتكمل بهدوء كأنها لا تشتهي ما في الهواء، لكن في داخلها تمرغ نفسها في العار والخذلان، لأن الطعام أصبح امتيازا لا حقا. في أعماق القصور بعيدا عن ضجيج القاعة كان المطبخ مملكة منفصلة تنبض بالنار والعرق والرائحة الثقيلة. الطهاة لم يكونوا رجالا عاديين، كانوا صناع هيبة، بأيديهم تمنح اللذة أو تحجب، وبمغرفتهم يحدد مصير الوجبة. كان لكل أمير طاه خاص يعرف كيف يعد لحم الغزال بطريقة لا تحرج الضيوف، ويعرف التوابل التي لا تستخدم إلا في حضور السفراء. لكن في قرية الفلاح المطبخ هو الزاوية، والنار تشعل بخشب رطب، والقدر واحد، والوجبة تعد مرة واحدة في اليوم. لا مفرق بين طبق أول وثان، ولا وقت للزينة، فالطعام وظيفة لا مناسبة. وفي هذا الفرق كان المطبخ يختصر كل شيء: في الأعلى رمزية واستعراض، في الأسفل حاجة وبقاء. في بيت الفلاح حين يأتي أحدهم من السوق برغيف خبز أبيض يتوقف الأطفال عن اللعب وتسكت الدجاجات كأن شيئا خارقا قد حدث. توضع الرغيف على الطاولة كما لو كان كنزا، وتقطع منه شرائح رفيعة أرفع مما يرضي البطون، لكن أكثر مما تطيقه الجيوب. الجد يحكي قصة عن زمن قديم أكل فيه خبزا مثل هذا مرة عندما مرت القافلة أو عندما نجا من المرض. الصغير يسأل: هل سنأكل خبزا مثل هذا كل أسبوع؟ فقصمت الأم وتشرد بعينيها نحو السقف وكأنها تسأل الله: هل هذا كثير؟ ثم تجيب: ربما، إن جنى الحقل خيرا، وإن لم تأتي العاصفة. وفي تلك الليلة ينام البيت دافئا، ليس من الشبع بل من لحظة طعم تقترب من الحلم. لم يكن الجوع عاصفة تهب وتذهب، بل زحفا بطيئا يبدأ بتأخر في الحصاد، ثم انخفاض في عدد البيض، ثم غياب اللحم من القدر، ثم يصبح الخبز أرق، ثم يبدأ العد التنازلي. في البداية يؤخذ الاحتياطي، ثم يستخدم ما خبئ للشتاء، ثم تؤكل البذور التي كان يجب أن تزرع. ثم تأتي المرحلة الخطرة حين تبدأ العائلة بتقسيم الحصص وحذف الوجبات وقول أشياء مثل: سنتعشى فقط، لا نحتاج فطورا. وفي المرحلة الأخيرة تصبح الوجبة طقسا صامتا يأكل فيه الجميع بنظرات متبادلة، كل يتظاهر بأنه شبعان ليطمئن الآخر، ولا أحد يقول نحن في خطر، لأن الجميع يعرف أن هذه ليست أول مرة ولن تكون الأخيرة. في البيوت المتعبة لم يكن ترتيب الأولويات بحاجة لقوانين. الأطفال أولا، ثم الرجل إن كان يعمل، ثم الجدة، ثم في النهاية الأم. كانت الأم تخفي جوعها كما تخفي الحطب تحت الرماد، تدعي أنها أكلت قبلهم، أو أنها شبعت من التذوق أثناء الطبخ، أو أن معدتها مضطربة، لكن الحقيقة أنها تعرف الكمية وتحسبها في رأسها قبل أن تسكب، وتقرر صامتة: هذا يكفي لهم، أما أنا فلا بأس. وكانت تشعر بالشبع لا من الطعام بل من رؤيتهم يأكلون دون بكاء. وفي الليل حين ينام الجميع تلعق الملعقة الخشبية وتنظر إلى القدر الفارغ وتهمس: الحمد لله. في زمن المجاعة لا تختبر الشجاعة في الحرب بل في كيفية اقتسام الرغيف. يأتي الجار وجهه شاحب يسأل: هل تبقى لديكم شيء؟
وتعرف أن ما عندك لا يكفي حتى لك، لكنك تعلم أيضا أن رفضك ليس نجاة، بل موت مؤجل له وتأنيب مؤبد لك. وفي زوايا القرى تبدأ الحكايات عن من سرق حبوبا من بيت خال، وعن من خبأ الطعام عن أطفاله ليدخره لنفسه، وعن من باع خبزا مغشوشا بسعر مضاعف، وعن امرأة أعطت آخر ما تملكه لصديق جائع وماتت في اليوم التالي. المجاعة لا تقتل بالجوع فقط، بل تقتل بالمفارقة، أن تعرف أن هناك طعاما قريبا لكن ليس لك. وفي تلك اللحظات تتقلص الأخلاق وتتمدد الغرائز، ويصبح الخبز معيارا لمن بقي إنسانا ومن لم يبقى. في قصور النبلاء لم يكن الجوع معروفا، لكن كان الحديث عنه حاضرا دائما، كأنه شبح يتسلل من تحت الأبواب المخفلة. كانوا يملكون غرف تخزين وبراميل مملوءة وجرار عسل محفوظة في الظل، لكنهم مع ذلك كانوا يخشون نفادها. الخوف من النقص كان أشبه بالهوس، تفحص البراميل يوميا ويراقب استهلاك الخدم، وتمنع الولائم في بعض المواسم احتياطا. لم يكن هذا بخلا، بل رعب متوارث بأن الطعام إن اختفى سيسقط كل شيء. ولأنهم لم يجربوا الجوع فعلا، كانوا يضخمونه في مخيلتهم كأنه نهاية الوجود. أما الفقير فقد عاشه كثيرا، حتى أصبح الجوع عنده صديقا يزوره ولا يدهش. في بيت الفلاح القدر ليس مجرد وعاء للطهي، بل هو قلب البيت ومركز الدفء ومخزن الحكايات. كان يوضع على النار في الصباح ويظل يغلي طوال النهار، تضاف إليه الأشياء شيئا فشيئا بلا وصفة، فقط بما تيسر. قشر بطاطا من أمس، بقايا عدس من أول الأسبوع، ماء غلي فيه العظم مرتين، ورشة ملح حين يكون الملح موجودا. القدر لا يسأل عن النوع، بل عن الكمية، والمذاق ليس مهما، المهم أن هناك شيء ساخن يصب في وعاء خشبي ويشارك فيه الجميع، وتمتد الأيدي بصمت، كما لو أن كل ملعقة هي لحظة استراحة من العالم. عندما تهب الريح وتغلق السماء، تبدأ الحقيقة بالتكشف: من الذي خزن ما يكفي ومن الذي سينهار أولا؟ الشتاء لا يسأل عن الجهد، بل عن ما بقي في الرفوف. في بعض البيوت تفتح البراميل وتوزع البطاطا على الأيام، وتحسب البيضات بالأسبوع، ويقيد استهلاك الخبز بالساعات. وفي بيوت أخرى لا براميل ولا خبز، هناك فقط رجاء، وخشب يجمع من الغابة، وقدر يغلى فيه الماء مرتين. كان الناس يتحدثون عن الشتاء وكأنه كائن حي. جاء قويا هذا العام، ضربنا مبكرا، لن ننجو إن طال أكثر. ولم يكن البرد هو الخوف الأكبر، بل نفاذ الطعام، وأن يستيقظ الواحد ولا يجد ما يضعه في فم طفله. لم يكن الطعام متعة ولا حتى وسيلة للشبع الكامل، بل كان يعامل كدواء، جرعة تبقيك على قيد الحياة حتى الغد. كان الناس يأكلون وهم ينظرون إلى اليوم التالي، لا إلى ما في الطبق. يسألون: هل سيكفي هذا ليجعلني أعمل غدا؟ هل سينام الطفل دون أن يبكي؟ في بعض الأحيان كان يؤكل الطعام ببطء متعمد، كأن البطء يطيل الوجود. وفي أحيان أخرى كان يلتهم بسرعة، كأن التأجيل يضاعف الألم. اللحم إن وجد كان يوزع مثل الذهب، قطعة بحجم الإصبع كمر من فم إلى فم، كأنها ذكرى لا تكرر. حتى الخبز كان يخبأ أحيانا لا للادخار، بل خوفا من أن يؤكل دون وعي في لحظة ضعف أو شره. ولذلك كان كل من أكل وشرب في تلك الأيام يعرف أن النجاة لا تقاس بالشبع، بل بقدرتك على الاستمرار، لقمة بعد لقمة، يوما بعد يوم. لم تكن أواني الطعام مجرد أدوات، بل كانت مرايا خفية للطبقة والمقام. في بيوت الأغنياء الأطباق من خزف مزخرف، والكؤوس من زجاج رقيق، والأواني تلمع كما لو أنها لا تستخدم.
وفي بيوت الفقراء الوعاء من خشب أو صفيح، أحيانا بلا مقابض، أحيانا مشقوق ومربوط بخيط، لكن يستعمل لأنه الوحيد. الصوت الصادر عن وضع الملعقة في الطبق كان يكشف حال البيت. إن كان الطبق ممتلئا كان للصوت طمأنينة، وإن كان فارغا كان الصوت أجوف، كأن الجوع يرن فيه. حتى في الأعياد كان الفارق واضحا، ذاك يذبح خروفا ويعلق الزينة ويضيف التوابل بسخاء، وذاك يضيف قليلا من العدس على العصيدة ويقول لأولاده: اليوم يوم مميز. لكن الجميع بأطباقهم المختلفة كانوا يشتركون في رغبة واحدة، أن يكون للغد طعام وللقدر صوت غير الصمت. لم يكن في المطبخ الفقير وصفات مكتوبة ولا مقادير دقيقة، بل كانت الوجبة تبنى بالحواس، بالعين التي تقدر، والأنف الذي يختبر، واليد التي تعرف متى يكفي. تدخل المرأة إلى المطبخ ولا تعرف بالضبط ما ستطبخ، لكنها تعرف أنه لا بد من أن يكون هناك طعام. تقف أمام ما تبقى، قليل من الشعير، نصف بصلة، ماء، وبعض الحشائش التي جمعتها من الحقل. ثم تبدأ الحيلة، تحمص القليل لتضاعف الرائحة، تطيل الغلي ليصبح المرق أثخن، تضيف الملح تدريجيا لتوهم بالشبع. وكانت تقول: حين لا تملك الكثير يجب أن تقنع الطعم بأن يشتغل معك. وفي النهاية تخرج الوجبة بسيطة ضعيفة لكنها صادقة، وهي في تلك اللحظة انتصار صغير ضد الخواء. كان الناس لا يتحدثون كثيرا عما أكلوه، بل عما لم يأكلوه قط. كانت هناك خرافات عن أطباق لا ترى إلا في الأعراس الكبرى، وعن فواكه لم يذقها أحد في القرية، بل سمعوا عنها من المسافرين. كان الرجل يحكي لأطفاله عن الدجاج المشوي كما لو كان أسطورة، وعن كعك محشو بالعسل وكأنه اختص به الملوك فقط. والأم حين تطبخ حساء العدس تقول: هذا كان طعام الأعياد في زمن جدكم. ولو لم يكن كذلك فإنها تزين الحاضر بحكايات قديمة، لأن الطعم وحده لا يكفي. وفي ليالي الشتاء تدور الحكايات حول الموقد، عن الخبز الذي كان يخبز على الحطب، وعن الولائم التي رآها أحدهم مرة من بعيد عند بوابة قصر. لم يكن الطعام فقط ما يشبع، بل الحلم به والكلام عنه ورسمه في الذاكرة كما لو كان حنينا لم يحدث. لم يكن السؤال في العصور الجائعة ماذا نريد أن نأكل، بل ما الذي يمكننا أن نأكله دون أن نموت. كل شيء كان قابلا للتجربة إن طال الجوع بما فيه الكفاية. جذور مرة، أوراق برية، طحالب من المستنقعات، بل حتى قشور الشجر. في بعض الأعوام القاسية اختبرت أشياء لم تذكر في كتب الطهي، لأنها ليست وصفات بل قرارات يائسة. أكلت الفئران، واصطادت الطيور الصغيرة باليد، وغليت العظام مرتين وثلاثا، ثم طحنت لتضاف إلى الخبز. لم يكن هناك رفاهية الاشمئزاز، الأنف يتأقلم واللسان يتقبل والمعدة تذعن، وإذا كان الطعم سيئا فالجوع أسوأ. وفي تلك اللحظات كان الإنسان لا يسعى للذة، بل فقط للحياة يوما آخر. لم يكن في البيت دفتر وصفات، ولا موازين إلكترونية، ولا تعليمات دقيقة مكتوبة على علب الطعام. كان كل شيء يقاس بالعين، ويعد بالذاكرة، ويطبخ بالحذر. المرأة تعرف بالحدث كمية الماء التي تبقي الحساء سائغا، وكم من الوقت تحتاجه الشعيرة كي تلين، وكم حبة ملح يمكن أن تهدر قبل أن تفسد الوجبة كلها. لم تكن تطبخ لتبهر أحدا، بل لتبقي البيت واقفا. وفي كثير من الأيام كانت تحضر الوجبة دون أن تذوقها، لأن الملعقة الواحدة تحسب، وقد تكون هي كل ما تبقى للطفل الأصغر. وكانت النار تضبط لا بحسب الطهي، بل بحسب كمية الحطب المتوفرة. الوجبة الناجحة هي تلك التي تكفي الجميع ولا تحرق القاع،
ولا تترك أحدا يبكي. أما الطعم فكان رفاهية لا يسأل عنها إلا إن بقي شيء في القدر. في القرى لم يكن الناس يملكون ساعات ولا يتبعون تقاويم معقدة، لكنهم يعرفون أن اليوم جمعة لأن الطعام كان يخلو من اللحم، ويعرفون أن الصوم الكبير قد بدأ حين تختفي الزبدة من المائدة وتغلق الأواني التي كانت تطهى فيها الطيور. الدين رسم خطوطا على المائدة وقال: هذا يؤكل وهذا لا، هنا صيام وهناك إفطار، وهذا حلال في وقت ومحرم في وقت آخر. وكان الناس يطيعون، ليس فقط خوفا من العقوبة، بل لأن الطقوس كانت ملجأ، نظاما وسط الفوضى، وبوصلة تنظم حتى الخبز والماء. وكان للصيام شكل خاص، ليس انقطاعا عن الشبع، بل تقنينا لما هو ناقص أصلا. في تلك الأيام لم يكن الطعام يحدد الوقت فقط، بل كان هو الزمن ذاته. لم يكن كل من جاع يطلب، فبعض الجوعى كانوا يفضلون الصمت على السؤال والكتمان على الانكسار. الكرامة في القرى كانت رأس المال الوحيد، وحين تمد اليد فكأن شيئا في الذات قد سحق. كان البعض يخبئ جوعه بالأعذار: لسنا جائعين، فقط مرهقون، أكلنا في وقت متأخر، أو حتى اليوم نصوم تطوعا. وكان من يضطر لطرق باب الجار لا يفعلها بسهولة، بل بعد ليال من الجدل الداخلي ونظرات أطفالهم وهم ينامون جائعين. وحتى حين يعطى الطعام يؤخذ بصمت، بعينين لا تعرفان الشكر، بل تحاولان فقط ألا تدمعاه. في تلك اللحظة لا يمنح الخبز فقط، بل يعلق على الروح ثقل جديد، أن تبقى حيا نعم، لكن بقلب مجروح. في زمن لا وجود فيه للنقود الكافية ولا للموازين العادلة، كان الرغيف هو وحدة القياس. تقول المرأة: أعطيت جارتنا رغيفين لقاء إصلاح الباب. ويقول الرجل: عملت في الحقل من الفجر حتى الغروب وأعطوني 3 أرغفة وبيضة. كان الرغيف يساوي ساعة أو دينا أو معروفا، وكان الناس يعرفون أن ليس كل الأرغفة سواء. خبز القمح الأبيض يعادل ضعف خبز الشعير، والخبز المخبوز على نار الجمر أثمن من ذاك المخبوز في الرماد. وكانت بعض الصفقات تتم بالصمت: رغيف يوضع على العتبة، وفي المساء يظهر أمام الباب إبريق ماء أو حزمة حطب. هكذا دارت الحياة حين غابت النقود وبقي الخبز أعدل ما امتلكه الناس للمقايضة. في القرى لم تكن الوجبة مجرد طعام، بل توقيع على الانتماء، وعلامة تفرق بين بيت وآخر، وعائلة وأخرى، وأحيانا بين قرية وجارتها. يقال: هم يطبخون العدس مع الحلبة ونحن لا، هم لا يضيفون الثوم، نحن نضعه بكثرة، عندهم الخبز دائري، عندنا مستطيل. لم تكن الفروقات جوهرية، لكنها كانت كافية لتشعرك أنك لست كغيرك، وأن طبق الحساء البسيط يقول عنك أشياء لا تقولها ملابسك أو لغتك. حتى الفقراء كانوا يصنعون لأنفسهم خصوصية: طريقة التقديم، ترتيب الملاعق، ما يؤكل أولا وما يؤجل لآخر الوجبة. لأن الإنسان حين يسلب منه كل شيء يتمسك بالتفاصيل الصغيرة، ليقول: أنا ما زلت أنا، ولو في قدر صغير على نار خافتة. حين ترفع الصحون وتغسل الأواني الخشبية ويغلق القدر الفارغ، لا تعني نهاية الوجبة نهاية المعاناة، بل على العكس، هنا يبدأ سؤال جديد يتكرر كل يوم: ماذا سنأكل غدا؟ الأم تنظر إلى خزانة الطعام،
تحسب كم بقي من العدس، وكم رغيفا يمكن خبزه بالطحين المتبقي، وتسأل نفسها إن كانت تستطيع استبدال شيء بشيء. الأب يحسب عدد أيام العمل القادمة، وعدد البيضات في القن، وكم حزمة حطب يمكن أن تجمع من الغابة قبل أن يأتي الصقيع. وفي ذهن كل طفل يظل الجوع فكرة معلقة حتى وإن شبع الآن. فالوجبة في تلك البيوت لم تكن احتفالا، بل هدنة قصيرة قبل أن يبدأ الصراع من جديد. في البيوت الفقيرة لم تكن التربية ممارسة بالكلمات، بل من خلال الطعام. يقال للطفل: لا تطلب زيادة حتى ينتهي الجميع، كل ببطء فالقدر لن يعاد ملؤه، احترم الخبز لا تسقطه على الأرض، لا تترك شيئا في الطبق فهناك من لا يملك هذا. كانت الملعقة أداة تهذيب، والرغيف درسا في المسؤولية، والحساء وسيلة لفهم القسمة والعدالة. الطفل لا يتعلم الحساب من دفتر، بل من عدد اللقمات التي تبقت في صحنه. وكان الكبار يراقبون، لا ليؤنبوا، بل ليعلموا كيف يقدر القليل، وكيف يؤكل الطعام كمن يصلي لا كمن يستهلك. في هذا السياق لم يكن الطعام فقط للبقاء، بل أيضا للنحت الداخلي، لحفر القيم في النفس، بملعقة وصمت ونظرة لا تقول شيئا لكنها تعني كل شيء. في الشيخوخة حين تروى الحكايات على حواف الزمن، نادرا ما يتحدث الناس عن وجبات مشبعة، بل عن تلك التي لم تحدث قط. يقول العجوز: أتذكر يوما لم نجد سوى قشر البطاطا، وأمي كيف قسمت آخر رغيف على 5 ولم تأكل. أتذكر عيدا أكلنا فيه حساء بلا ملح وقلنا الحمد لله. الذاكرة لا تحتفظ بالولائم، بل بالفراغ، ولا تستدعي النكهة، بل الحرمان. وكان هذا الحرمان هو من شكلهم أكثر من أي درس أو كتاب، جعلهم حذرين شاكرين وأحيانا قلقين حتى في زمن الوفرة. فالجوع حين يمر بك مرة يظل يعيش في زوايا الذاكرة، ويؤثث الحاضر بخوف قديم لا يزول، بل يتحول إلى حكمة حزينة تقال للأطفال عند كل لقمة. في القرى القديمة لم يكن الخبز يعامل كأي طعام، بل ككائن له حرمة. إن وقع على الأرض رفع سريعا وقبل وكأنه آية. النساء كانت يخبزونه في الفجر ويسقينه من أنفاسهن، ويصلبن عليه أيديهن حين يوضع في التنور، كأن شيئا مقدسا يولد في ذلك الرماد. وكان الخبز يقسم لا يقطع، ويشارك لا يحتكر، ويعطى أولا للضيف، ثم للطفل، ثم للعامل المتعب. ولم يكن أحد يرميه، فإن جف نقع في الحساء، وإن تعفن أطعم للحيوانات، وإن تبقى ما لا يؤكل وضع في كيس خاص وأعيد للأرض، لأن لا أحد يجرؤ على أن يهين الخبز. وفي وجدان الناس لم يكن الخبز مجرد طعام، بل رمزا للرحمة، للعمل، وللمعنى العميق في أبسط ما نملك. حين ينتهي النهار وتغسل الأواني وتطفأ النار، يظل المطبخ آخر غرفة تبقى مستيقظة. تجلس المرأة أمام الرفوف الخالية، تعد ما تبقى وتجري حوارا صامتا مع الغد. هل يكفي هذا لصنع حساء؟ هل سأقنع الأطفال أن كل شيء على ما يرام؟ هل علي أن أطلب شيئا أم أصمت مرة أخرى؟ في ذلك الركن المظلم تطرح الأسئلة الكبيرة، لا عن الطهو بل عن الحياة. هل هذا الصبر طبيعي؟
هل القناعة فضيلة أم وسيلة بقاء؟ هل الخبز يكفي ليصنع كرامة؟ ولا أحد يسمع هذه الأسئلة، لأنها لا تقال بل تشعر، وتخبأ في الزاوية نفسها التي يخزن فيها الملح ويعلق فيها قدر الأمل. وهكذا يطفأ الضوء، لكن القلق يظل مضاءً في قلب المطبخ، حيث تبدأ الغدوات قبل أن يشرق الصباح. في البيوت الفقيرة لم يكن هناك مائدة فاخرة، ولا كراسي متناسقة، ولا أطباق متعددة. كانت هناك قطعة قماش على الأرض، وإناء واحد، وملاعق متشابهة، وأيد تعرف أماكنها دون ترتيب مسبق. ومع ذلك كانت هذه اللحظة اليومية هي اللحظة التي يشعر فيها الجميع بأنهم معا. كان الصمت يملأ بالوجود، لا حاجة للكلام ولا للمجاملات. نظرات عابرة، تقاسم عفوي، قطعة خبز تمرر دون طلب، وطفل تضاف له لقمة إضافية بصمت الأم. هنا لم يكن الطعام هو الأهم، بل الاجتماع حوله، حتى وإن كان بسيطا، حتى وإن كان قليلا. لأن في عالم يتشقق فيه كل شيء، تبقى المائدة ولو كانت على التراب هي آخر ما يربط القلوب. في بعض البيوت الحب لا يقال ولا يكتب، بل يقدم في صحن صغير وفي لقمة تترك للآخر. الأب يمسك بالملعقة ثم يعيدها إلى الإناء ويقول: لا رغبة لي بالأكل. لكن الحقيقة أنه شاهد أن الكمية لا تكفي. الأم وإن جاعت تملأ صحن الجميع أولا، ثم تبتسم وتقول: أكلت أثناء الطبخ. والأخ يعطي أخته حصته من البيضة لأنها مريضة، ولا ينتظر منها شكرا، لأنه يعرف أن الوجبة ليست كل شيء، بل من تشاركها معه. هكذا كانت اللقمة لغة، والصمت ترجمة، والتقاسم فعلا من أفعال العطف في زمن لا يتسع للكلمات الكثيرة. فالذين لا يملكون المال ولا الرفاه ولا الأطباق الجميلة كانوا يملكون شيئا آخر، قلبا يعرف كيف يعطي بصمت. في الليالي الباردة، حين لا يكفي الحساء ولا يبقى في الرف شيء يغلي، كان النوم هو الحل الوحيد. تقول الأم لطفلها: نم الآن، ستنسى أنك جائع. وتهمس لنفسها: إن نام أنقذته ليوم آخر. وكان الأطفال يتقنون هذا الهروب، يغمضون أعينهم قبل أن ينتهي الجوع، ويحلمون بطاولات ممتلئة وأرغفة دافئة وحليب لا ينفذ. أما الكبار فلا ينامون بسهولة، ليس لأن الجوع أشد، بل لأنهم يعرفون أن الغد لن يحمل معجزة، وأن القدر ما زال فارغا. وفي الفجر حين يستيقظ الجميع تبدأ اللعبة من جديد. كيف نجعل القليل يبدو كافيا؟ كيف نخدع الجوع مرة أخرى؟ هكذا كانت الليالي ليست للراحة، بل لمفاوضة الصبر حتى يأتي الفجر. مرت العصور وتبدلت الأدوات وتغيرت الأطباق، لكن شيء لم يتغير تماما: ظل الجوع حاضرا. ربما لم يعد بالصورة نفسها، وربما تنوعت أسماؤه: عوز، تقشف، ظروف اقتصادية، لكنه لا يزال هناك، يتمدد بين السطور، ويختبئ في نظرة أم أو في صمت طفل. الجوع ليس فقط نقص طعام، بل شعور بالعجز، بالهشاشة، بأن الحياة يمكن أن تنكسر من قشرة بيضة ناقصة، أو من قدر لم يشعل تحته النار. وفي ذاكرة الشعوب يبقى الجوع درسا لا يمحى،
ينقل في الحكايات وفي دعاء الجدة بعد العشاء: اللهم لا تذقهم ما ذقنا. ولذلك حين ترى طبقا ممتلعا أو خزانة بها طحين أو وجبة تترك دون أن تستكمل، تذكر أن خلفك تاريخا من بطون فارغة وقلوب ممتلئة بالصبر. في بداية الطريق كانت الأرض قاسية، لا تنبت بسهولة ولا تبتسم لمن يحرثها، لكن الناس لم يكونوا يملكون خيارا. كان الرجل يشق التربة بأداة بسيطة ويحني ظهره لساعات، وفي داخله سؤال لا يقال: هل سيكفي هذا الجهد لصحن واحد؟ لم يكن المطر مضمونا ولا البذور وفيرة، وكانت السنابل تعد بالأصابع وتحرس بالعيون كما لو أنها أولاد صغار. القرى كانت تعرف أن الحصاد ليس مكافأة بل اختبار، تجتازه إن كنت صبورا وتقصى إن ضجرت. في تلك الأرض لم تكن الزراعة مهنة بل علاقة مشحونة بين الإنسان والتراب، يمنحها عرقه ويطلب منها فقط أن لا تخونه. في بعض المواسم تفعل كل ما تستطيع: تحرث، تبذر، تسقي، تنظف الأرض من الحصى والشوك، ثم تنتظر. لكن لا شيء يظهر. الزرع يذبل في أيامه الأولى، والتراب يتشقق كأنه يرفض الحياة. السماء لا تمطر، والغيم لا يأتي، والشمس تحرق ما نجا من النسيم. وفي تلك اللحظة يفهم الفلاح أنه ليس سيد الأرض بل تابع لرحمة عليا، لا تشترى ولا ترشى ولا تستعجل. وكان الأطفال يسألون: لماذا لا تنمو النباتات؟ ويجيب الأب: لأن الغيم لم يمر هنا بعد. ويصمت، لأن لا شيء يقال حين تتأخر السماء عن وعدها. حين يأتي موسم الحصاد لا يعني أن الخير قد جاء، بل أن الحساب قد بدأ. يقاس الناتج وتقسم السنابل وتقتطع الحصص للمالك والضرائب والديون المتراكمة، وما تبقى حفنة من الغلال لا تكفي لشتاء كامل ولا لفرح حقيقي. كانوا يقولون: زرعنا بدمنا وحصدنا للدائن، وكانوا على حق. الحصاد لم يكن نهاية الكد بل بداية التقنين والتفكير كيف نعيش على القليل حتى يفتح باب الموسم القادم. في القرى تشارك الوجبة دائما حتى لو كانت قليلة، لا أحد يؤكل ويترك غيره ينظر. لكن حين يكون الجوع شديدا يصبح لكل فرد جوعه الخاص وطريقته في إخفائه. الأم تمضغ ببطء لتؤخر لحظة النهاية. الأب يأكل أقل مما يحتاج ليبقي لنفسه مبررا أخلاقيا. والأطفال ينظرون إلى الصحون الفارغة ثم إلى الملاعق ثم إلى الوجوه. لا أحد يتحدث، لكن الجميع يفهم. في الجوع الكرم لا يكفي، والصمت هو اللغة الوحيدة التي لا تحرج. حين تنتهي الحقول ولا يبقى في الشجر ثمرة، يبدأ اعتماد الناس على ما خزنوه. كل بيت كان يملك غرفة باردة أو جرارا تحت الأرض أو خزانة تغلق بمفتاح صغير، يخزن فيها القمح والبقول والدهون وأحيانا شيء من السكر إن وجد. وكان التخزين علما غير مكتوب تتناقله النساء من جدات فن، ويختبر في الأزمات. والبيت الذي يعرف كيف يخزن ينجو، والذي لا يحسن الحفظ يجوع حتى لو كان قد زرع كثيرا. في القرى لم يكن الجميع ملائكة، بعضهم يعمل في أراضي غيره، يحرث، يسقي، يحصد، ثم ينتظر أجرا قد لا يكفي الخبز وحده.
كان الفلاح الأجير يعيش في الظل، لا يسأل عن رأيه ولا يحسب من أهل الأرض، لكنه كان الأكثر صبرا والأكثر معرفة بالأرض والأصدق في قراءة الطقس. لم يملك شيئا، لكنه كان يزرع في قلوب الناس سمعته، وفي الوجوه احتراما لا يشترى، وكان إن غاب تفتقده الحقول قبل أن تفتقده البيوت. حين يحمل القمح إلى الطاحونة يبدأ فصل جديد. صوت الحجر على الحجر هو صوت الأمل وصوت الانتظار. الناس يعرفون أن الطاحونة لا تكذب. إن خرج الدقيق ناعما فهذا موسم جيد، وإن كان شحيحا فالشتاء القادم صعب. كان الطحان رجلا له هيبة، كاهن الحقول، لا يملكها لكن يقرر مصيرها. والأطفال يأتون ليرى الطحين يتساقط كما لو أن السحر يحدث، والأمهات تهمس: اللهم اجعل فيه بركة. لأن الدقيق ليس فقط مادة، بل وعد بخبز إن وجدت النار. في المساء حين تجمع الحطب وتهيأ النار ويفتح باب الطين يبدأ الطقس: خبز البيت. النساء يعجن ويشكلن الأرغف بأيد خبيرة، ويضعنها واحدة تلو الأخرى على جدار الفرن، ويقرأن عليها السلام كأنها ولادة. رائحة الخبز تنتشر فتطمئن القلوب، ويعرف الجميع لن ننام الليلة جائعين. الفرن لم يكن أداة طهو فقط، بل حارسا للدفء وصانعا للسكون ومصدرا لما هو أكثر من الخبز: الإحساس بأن البيت ما زال حيا. في بيوت كثيرة كانت هناك بيضة واحدة تؤخذ من القرن في الصباح وتوضع في وعاء صغير ولا تؤكل. لم تكن زينة ولا رفها، بل كانت احتياطا للطفل إن مرض، للضيف إن جاء فجأة، للزوج إن عاد مريضا من العمل. وكانت تبقى أياما دون أن تمس، حتى تفسد أحيانا ثم ترمى لأن الحاجة لم تأتي. لكن وجودها كان نوعا من الطمأنينة، نوعا من الأمل الصامت. في الصباح لم يكن هناك مائدة ممتدة ولا أطباق متعددة، بل قطعة خبز وماء دافئ وأحيانا زيت أو زعتر إن وجد. لكن هذا الفطور البسيط كان يهيئ النفس لنهار طويل ويمنح الجسد شيئا من الثبات. وكانت العائلة تجتمع حوله، لا ليأكلوا كثيرا بل ليبدأوا اليوم معا. وكان الكبار يقولون: الفطور ليس للشبع بل للنية الطيبة. لم تكن الجدة تطبخ فقط، بل كانت تمزج في القدر شيئا من الذاكرة. كل طبق تعده يرتبط بقصة وبحدث وبشخص رحل. كانت تقول: هذا الحساء كنا نعده حين ولد أبوك، وهذا الخبز علمتني إياه أمي في شتاء قارس، وهذا الطحين آخر ما تبقى من حنطة الموسم القديم. النكهة لم تكن فقط من المكونات، بل من الحكايات التي تقال أثناء التحريك، ومن الأغاني الخفيفة التي تهمس بها وهي تغرف. وكان الأطفال يأكلون بصمت، لا لأنهم خائفون، بل لأن الطعام كان جزءا من التاريخ. لم تكن أدوات الفلاح كثيرة ولا معقدة، مجرفة، معول ودلو، لكن المجرفة بالذات كانت شيء آخر. هي من تفتح الأرض وتقلب الحجارة وتدلك الجذور الخفية. وكان الفلاح يصلح يدها بنفسه ويخبئها في زاوية محمية كأنها سلاحه الوحيد. وفي بعض الأحيان تكسر ويجلس بجانبها حزينا، كما لو أنه فقد شيئا من جسده، لأن بدونها لا أرض تفلح ولا رزق يستخرج ولا يوم يبنى. في البيوت القديمة كان الزيت شيئا نادرا، لا يسكب دون حساب ولا يستعمل في كل شيء.
توضع زجاجته في مكان مرتفع وتفتح عند الحاجة فقط، وحين يصب يمسح بالأصبع حتى لا تهدر قطرة. وكان إذا حضر في طبق يضاف إليه الخبز احتراما لا تهورا. الناس يقولون: من يملك زيتا لا يجوع، وكانوا على صواب، لأن الزيت كان مصدرا للضوء وللطبخ وللتداوي ولي الإحساس بأن الخير ما زال في البيت. في بعض الأحيان يأتي طفل صغير ويأخذ لقمة من طبق أبيه أو قطعة من يد أمه، لا يقال له شيء ولا يوبخ، لأن هذه اللقمة الصغيرة هي طلب للطمأنينة لا للطعام. وكان الكبار يعرفون أن من يأخذ لقمة من طبق غيره لا يبحث عن الشبع، بل عن الإذن بأن كل شيء بخير، ولذلك تترك له وتبتسم الأم ويتابع الأب حديثه وكأن شيئا لم يحدث، لكن في القلب حدثت معجزة صغيرة. في بعض البيوت توجد علبة سكر لا تفتح إلا في المناسبات، عيد أو ولادة أو عودة غائب. وكان الكبار يقولون: لا تسرفوا، السكر لا يشترى كل يوم. ولذلك كانت المربى قليلة، والشاي يشرب خفيفا، والحلويات نادرة كالعيد نفسه. لكن عندما يستعمل السكر كان كل شيء يختلف. البيت يبتسم، والأطفال يعرفون اليوم ليس كغيره، لأن الحلاوة لم تكن فقط في المذاق، بل في المعنى، أن هناك شيئا يستحق الفرح. بعد أن يأكل الجميع يبقى في القدر شيء قليل: أطراف الحساء، فتات العدس، قليل من المرق المشوب برماد الطهو. هذا المتبقي لم يكن يرمى، بل يحفظ بعناية ويسخن في الصباح، أو يضاف إليه ماء وشيء من الطحين ليصبح وجبة جديدة. وكانت الأم تقول: البركة فيما بقي، ولا تقول ذلك مجازا، بل لأن ما تبقى قد ينقذ وجبة كاملة غدا. في الفقر لا يلقى شيء، حتى الهواء المتبقي في القدر كان يعد أملا يمدد ليوم جديد. في الشتاء لم تكن الجدران من إسمنت ولا النوافذ محكمة، كان الطين هو الجدار، وهو العازل، وهو الصدر الذي يقف في وجه الريح. وكان يخلط بالقش ويطلى يدا بيد، ويصلب تحت شمس الصيف لكي يحمي في البرد. ولم يكن بيت الطين دافئا فقط، بل حيا، يتنفس ويحتفظ برائحة الخبز ويصدر صمتا مريحا. وكان الطفل يعرف مكان كل تشقق وكل فتحة وكل زاوية دافئة، وكأن الطين ليس بناء، بل كائن من العائلة. الملح في بعض الفصول كان عملة، لا يستخدم دون حساب، ولا يسكب عشوائيا، بل يقاس برؤوس الأصابع، ويضاف عند النهاية فقط. إذا نفد تغير طعم كل شيء، يصبح العدس مرا، والحساء باهتا، والخبز ناشفا كالعقاب. وكان الناس يحتفظون به في وعاء صغير مخفي عن أعين الأطفال، ويقولون: هو آخر ما يمس إن اشتدت الحاجة. وكان الملح رغم بساطته هو ما يعيد للطعام هيبته وللحياة اتزانها. في القرى كان الدخان رسالة: إذا رأيت نارا مشتعلة فهذا يعني أن الطعام يعد، وأن هناك دفئا في المكان. وكان الجار يشعل النار ثم يرسل صبيه ليقول: تعالوا لدينا قليل من الحساء. ولم يسأل عن السبب ولا يشرح الموقف، لأن النار تكفي لتقول: أنتم لستم وحدكم. وكان الناس يتنقلون بين البيوت كما يتنقل الحطب بين الأفران، يمنحون ويأخذون ولا يحصون. وفي هذا البذل الصامت تولدت قرى كاملة من نار واحدة واحتياج مشترك. عندما يغيب أحد أفراد العائلة ولو ليوم كان للطعام طعم مختلف. الصحن نفسه، المقادير نفسها،
لكن الجلسة خالية من نفس ما، من صوت، من نظرة. وكانت الأم تقدم حصته ثم تضعها جانبا ولا تأكل قبل أن تقول: الله يرجعه بخير. وكان الطعام في لحظة الغياب يتحول من لذة إلى شعور أن الأكل ليس شبعا فقط بل اجتماع، وأن من يغيب يأخذ معه جزءا من الشهية ويترك خلفه ملعقة لا تلامس القدر. لم يكن في المطبخ ألواح تقطيع حديثة، بل كانت هناك خشبة واحدة ثقيلة عتيقة محفورة بطعنات السكاكين القديمة. كل وجبة تبدأ من فوقها ويقطع عليها الخبز والبصل وأحيانا ذكريات الأمس. كانت الخشبة تحفظ آثار ما مر عليها: الطماطم التي ذبحت بسرعة، الباذنجان الذي تقشرت مرارته، والأصابع التي جرحت ذات تعب. ومع كل هذا لم تغسل بالكثير، بل بماء دافئ وقماش خشن ومحبة صامتة، لأنها ببساطة لم تكن قطعة خشب بل سجلا يوميا لحياة تعاد كل صباح. في بعض البيوت يترك الطبق بعد الأكل لا كسلا بل احتراما للبركة. يتحدث الجدة: دعيه قليلا، دع النعمة تبرد. وتعني بذلك أن لا شيء ينضف قبل أن يشكر. وكانت بعض الأطباق تحمل أثر اللقمة الأخيرة، فتبقيها النساء كما هي، كأنها ختم الصبر أو علامة الامتنان. ولم يكن هناك ما يلقى مباشرة، حتى الملاعق تمسح بقطعة خبز ثم توضع جانبا. الغسل كان مؤجلا لا لأجل الراحة بل لأجل التقدير. الطبخ لم يكن سرعة ولا استعجالا، بل كان على نار هادئة لساعات، كما تربى العلاقة بين الناس. توضع القدور في الصباح وينسى أمرها، وتقلب قليلا ثم يترك كل شيء للصبر. وكان يقال: كلما نضج الطعام على مهل كلما صار ألذ. ولم يكن المقصود الطعم فقط، بل ما يرافقه: السكينة وانخفاض الأصوات وانحناء الزمن قليلا. في الطبخ البطيء شيء من الصلاة، من الترقب، ومن الثقة بأن الأشياء الجيدة لا تستعجل. في الزاوية توجد خزانة صغيرة قديمة بابها يئن عند الفتح، لكنها تحفظ أشياء كثيرة بصمت. فيها الزيت والملح وبعض التوابل التي لا تستعمل كثيرا، لأنها للضيوف أو للمناسبات أو ليوم لا نجد فيه شيئا. وكان فتح الخزانة طقسا خاص تفعله الأم وحدها، وتخرج منها ما يكفي ثم تغلقها كأنها تغلق على سر. ولم يكن أحد يعبث بها، لأن الجميع يعرف أن ما فيها هو مخزون النجاة لا التسلية. عند تقديم الطعام كانت الأم تغطي الصحن دائما، ليس فقط ليبقى ساخنا، بل ليشعر كل من في البيت أن هناك من اهتم. الغطاء لم يكن من قماش فخم، بل قطعة بسيطة أو حتى وشاح قديم، لكنه يخفي ما تحته كأنه كنز. وكان الطفل يرفع الغطاء بشغف ويشم الرائحة الأولى ويبتسم. فهذا ليس طعاما فقط، بل مفاجأة صغيرة من الأم. الدفء لم يكن من البخار، بل من الفكرة أن أحدهم فكر بك وحفظ لك طبقك وأبقى عليه الغطاء حتى تعود. في بعض الأيام كانت الأم تطبخ طعاما ليس لمن في البيت بل لمن غاب. تقول: ربما يعود اليوم، إن عاد متعبا يجب أن يجد ما يؤكل. وكانت تملأ القدر أكثر من اللازم وتضيف نكهة خاصة، ثم تترك الصحن فارغا بجانب الآخرين. وفي الليل إن لم يعد كانت تخزن الطعام وتقول: غدا إن شاء الله. ولم يكن الأمر ضعفا بل وفاء، لأن الطعام هو اللغة الأخيرة
التي نبقيها حين نعجز عن إرسال الرسائل. في بعض الليالي يأكل الإنسان ويأكل ثم لا يشعر بالشبع، وفي ليال أخرى يأكل لقيمات بسيطة ويحس أن العالم كاف. لم يكن الأمر في كمية الطعام، بل في كيف قدم، ومن قدمه، ومن جلس بجانبك. الطعام المتشارك يشبع أكثر، واللقمة التي تعطى بمحبة تسد جوع يوم كامل. وكانت الجدة تقول: الشبع من القلب لا من البطن، وكانت تقصد كل حرف. في بيوت كثيرة لم يكن هناك ساعات ولا جرس، لكن صوت الملعقة على جدار القدر كان إشارة معروفة: الطعام جاهز، اقترب وقت الغداء، البيت حي. وكان هذا الصوت يسمع من مسافة، ويعيد الأطفال من الحقل والرجال من الطريق، ويطمئن الجارات أن الحياة ما زالت تمضي. وفي الشتاء حين يصمت كل شيء، كان صوت القدر هو النغمة الوحيدة التي تقول: هناك دفء في مكان ما. في أزمنة القحط لم يكن الناس يرمون شيئا، يأكلون الجذر والساق والورق، ويجففون ما تبقى لاستعماله لاحقا. البصل لا يقشر كثيرا، والبطاطا لا تقشر أصلا، والخضار تطهى كما هي، لأن الفقد يبدأ من الترف. وكانت الجدات يعرفن كيف تستعمل كل نبتة وفي أي وقت، وكيف يحفظ طعمها حتى آخر الشتاء. لم يكن ذلك اقتصادا فقط، بل احتراما لما أعطي، لأن النبات حين ينبت في أرض شحيحة لا يهان حتى في صحن فقير. في المطبخ كان هناك ملعقة خشبية قديمة غامقة من كثرة الطهو، مشققة من الجوانب، لكنها الوحيدة التي تستعمل. سأل أحد الأبناء: لماذا لا نشتري جديدة؟ فقالت الأم: هذه تعرف قدورنا. وكانت على حق، لأن الملعقة لم تكن أداة فقط، بل شاهدة على كل وجبة، وكل دمعة سقطت فوق النار، وكل فرح حين طهى الأب لأطفاله أول مرة. ولذلك كانت تغسل بحذر، وتجفف في الشمس، وتعاد إلى مكانها كأنها قلب المطبخ لا يشيخ. في البيوت القديمة لم تكن هناك ساعات معلقة ولا عدادات دقيقة، كان الوقت يقاس بشيء آخر: عدد مرات غليان القدر. تقول الجدة: اتركه حتى يغلي 3 مرات، أو حين تهدأ الرغوة الثالثة يكون جاهزا. وكانت تلك الحسابات دقيقة، لا تناقش ولا تخطئ، لأن كل غليان يحمل معه تحولا صغيرا في الطعم وفي النضج وفي الإحساس بأنك تقترب من النهاية. وهكذا كان القدر ساعة الزمن، والنار عقربه، والطاهية حارسة الوقت. في القرى لم تكن هناك طاولات عالية ولا كراسي متناسقة، كان الطعام يوضع على الأرض على قطعة قماش قديمة أو على خشب ملساء، ويجلس الجميع حوله. لكن هذا التواضع في الشكل لم يقلل يوما من المضمون، فالبركة والدفء والتقارب كانت هي الزينة الحقيقية. وكان الناس يقولون: الطعام لا يؤكل على الارتفاع، بل في القلب. ولذلك كل من جلس على تلك الأرض أكل كما لم يأكل من قبل، حتى ولو كان الطعام قليلا. في أحيان كثيرة توضع الغلاية على النار ويغلى الماء، فقط الماء، لا شاي ولا أعشاب ولا سكر، ويصب في الكؤوس ويشرب ببطء، ويقال: لندفئ معدتنا. لم يكن الغرض النكهة، بل الدفء والشعور بشيء ساخن في يوم بارد. وكان الغليان نفسه علامة حياة وصوت الأمل، وهو يتصاعد في البخار، لأنك إن امتلكت كوب ماء دافئ فما زال لديك ما يمسك بك من حافة الجوع. في الجيرة القديمة كان من العيب أن يعاد الصحن فارغا. إذا أرسل لك الجار طبقا فأنت تعيده مليئا بشيء آخر ولو كان قليلا: قطعة خبز، بعض الزيت، أو حتى تمرة.
وكان يقال: الصحن له كرامة. ولم يكن الأمر عرفا فقط، بل عرفانا واحتراما واعترافا بأننا نأخذ ونعطي دون أن يكسر ميزان الكرم. ولهذا لم يكن هناك صحن يضيع، كل طبق كان سفيرا مؤقتا يعود محملا بما يدل أن القلوب ما زالت تخفق بالمحبة. في نهاية الليل يطفأ كل شيء، النار، المصباح، الأحاديث، لكن رائحة الخبز تظل في المكان وفي الملابس وفي الشعر. كان الطفل ينام وقد التصقت الرائحة بثوبه كأنها بطانية خفية تقول له: نم مطمئنا، هناك طعام غدا. وكانت الأم تنام متعبة لكن سعيدة، لأن ما تبقى من العجين تحول إلى شيء حي صالح للغد. وهكذا تنام البيوت ورائحة الخبز تدفئ الجدران وتذكر الجميع أنهم عاشوا يوما آخر بكرامة. في القرى القديمة لم يكن هناك جائع مجهول، البيوت تعرف بعضها والفقر لا يخفى. وكان يقال: لا أحد يبيت جائعا إن مر ب3 بيوت. كان الباب يفتح ويقال للغريب: اجلس، كل معنا، دون أن يسأل من أين جاء ولا إلى أين يذهب. وكان هذا الكرم بلا شروط وبلا نظرة فضل، لأن الطعام حين يشارك يطهر الصدر من الأنانية. ولذلك ظل باب البيت حتى لو كان متصدعا مفتوحا دائما للجائعين بصمت. حين يبقى في الصحن آخر لقمة لا أحد يسرع لأخذها، تبقى ساكنة كأنها تنتظر من يستحقها أو من يعفي الجميع من الحرج. وكان الأطفال ينظرون إليها ثم يصرفون أبصارهم كأنها سؤال صعب. وكانت الأم أحيانا تأخذها وتقسمها بين 2 أو تأكلها لتنهي المشهد. ولم يكن ذلك عن قلة شهية، بل عن أدب وتربية وشعور أن الشيء الأخير يجب أن يؤخر برقة. في جلسات الطعام لم يكن كل شيء يقال، كان الصمت هو المرافق إلا إن قيل شيء لطيف. لم تطرح الأخبار الثقيلة ولا شكاوى اليوم ولا أحزان المساء. وكانوا يقولون: الطعام لا يؤكل مع الحزن. ولذلك كان الوقت حول المائدة وقت هدنة واستراحة ولحظة يشعر فيها الكل أنهم عائلة، لأن الطعام في النهاية لا يشبع الجسد فقط، بل يصلح ما يكسر في القلب. في بعض البيوت توجد ملاعق قديمة مصنوعة من الخشب أو المعدن الرقيق، بعضها مائل وبعضها محفور عليه أول حرف من اسم الجد. لا تستعمل يوميا، لكنها لا ترمى ولا تستبدل. وكانت الجدة تقول: هذه أكل بها والدك وهو طفل، أو هذه كانت في جهاز زواجي. وكان حفظها ليس من أجل القيمة المادية، بل لأنها تذكر بمن أكل ومن أطعم ومن عاش قبل أن نولد. ولذلك كانت هذه الملاعق قطعا من الزمن لا تغسل بالماء فقط، بل بالامتنان. بعد أن يغسل الصحن وترتب القدور ويطفأ الموقد، يبقى في البيت شعور لا يرى، هو ليس شبعا ولا اكتفاء، بل طمأنينة، أن الجميع أكل، أن النار لم تخن، أن الغد رغم قسوته يمكن التفكير فيه لاحقا. وكان هذا الإحساس هو الوقود الحقيقي الذي يمنح الأمهات القوة ليعدن الكرة غدا، وللآباء الصبر ليخرجوا مبكرا، وللأطفال القدرة على الحلم حتى وإن ناموا على فراش خشن. لأن الطمأنينة حين تزرع على المائدة تثمر في كل زاوية من الحياة. في تلك القرية لم تكن الأصوات كثيرة، كان هناك صوت واحد يسمعه الجميع، صوت الشيخ أو الإمام أو الراوي أو حتى النافخ في النار ساعة الفجر. وكان الناس لا يتحدثون كثيرا، بل ينتظرون ذلك الصوت ليبدأوا يومهم أو لينتهوا من نقاش أو ليحسموا جدالا لم يولد. وكان هذا الصوت لا يرتفع كثيرا، لكنه يملأ المكان،
كما تملأ الريح فراغ الحقول. ولم يكن أحد يسأله عن مصدره، لأن الجميع كان يعرف أن بعض الأصوات تولد قديمة ولا تحتاج إلى شهادة ميلاد. في ظهيرة الصيف حين تختفي الرحمة من الشمس، كان الناس يبحثون عن الظل لا عن الجدار، فقد يكون ظل شجرة أو ظل جمل عابر أو حتى ظل حبل ممتد بين بيتين. وكان الأطفال يلعبون بمواقع الظلال، يقيسونها بأقدامهم ويراقبون كيف تقصر ثم تعود تطول شيئا فشيئا. وكان الكبار يعرفون أن الظل ليس مجرد راحة، بل دليل أن الشمس لم تبتلع كل شيء. ولهذا كانت البيوت تبنى بحيث تعرف أين يقع الظل وأين يمكن للمرء أن يقف ليفكر دون أن يحترق. في بطن القرية كان البئر باردة عميقة تتنفس ببطء كما تتنفس الأرض. لم يكن يسحب منها الماء فقط للعطش، بل للطهو، للتطهر، وللمرضى أحيانا. وكان هناك من يسحب الماء حتى إن لم يكن يحتاجه، فقط ليقول: أنا ما زلت قادرا على رفع الدلو. وكانت الجدة تحفظ صوت البكرة، تقول: إن تغير صوته فهناك خلل في الحبل. وكان الماء حين يملأ في الجرار يصب برفق، كأن في كل قطرة دعاء أو سر لا يقال. حين كان الطفل يسقط أو يختنق من البكاء، كانت الأم تأخذ قبضة من التراب وتفركها بين كفيها، ثم تمررها على خده أو جبينه أو حتى فوق شعره. وكانت تقول: الأرض تطفئ غضبك، أو ليأخذك بردها. ولم يكن الأمر طقسا خرافيا، بل تعاويذ من نوع آخر تفهمها الأمهات قبل أن تكتبها الكتب، لأن الأرض حين تلمس الجسد تسحب شيئا من توترها وتعيده إلى طبيعتها الأولى. لم تكن الساعات هي التي تقسم اليوم، بل الخبز. حين يقطع يبدأ النهار، وحين يمسح الصحن بقطعة خبز ينتهي الحديث. وكانت السكين التي تقطع الخبز لا تستعمل في غيره، وكان صوتها كافيا ليقول: انتهى الليل، أو بدأ الغداء، أو جاء الضيف. وكان الكبار لا يستعجلون القطع، بل يمررون النصل بهدوء، ويشتمون البخار الصاعد من الرغيف، ثم يوزعونه كمن يقسم العدل لا الطعام. في القرى لم يكن لكل أحد بيت كامل ولا باب يغلق عليه المساء. بعضهم يسكن الزوايا أو غرفا مؤقتة أو ما يشبه السقيفة، لكن لم يكن ذلك يعني أنه بلا مأوى، لأن الناس كانوا يوسعون بيوتهم كما يوسع القلب. وكان من لا يملك بابا يعرف ظل بيت يؤويه، أو نافذة ترسل له الخبز، أو جدارا يتكئ عليه دون أن يسأل. وكان يقال: البيت ليس الجدران، بل من يفتحها لك. حين يبدأ الطفل بالتعلم لا يعطى قلما، يؤخذ إلى ساحة الطين ويرسم له حرف الألف بعصا صغيرة أو بإصبع الأم. وكانت الحروف لا تحفظ على الورق، بل في الذاكرة وفي الأرض. وكان الطين يحتمل الأخطاء ويمحوها بسهولة، ثم يعيد نفسه كأن شيئا لم يكن. ولهذا كانت البدايات كلها من الأرض، لأنها تعرف أن كل تعلم هو خطأ أولا ثم نضج. لم يكن في كل بيت أعواد ثقاب، ولا كان الغاز مألوفا. كانت النار تشعل من نار سابقة، أو من جمر ينقل بعناية، أو من شعلة يطلبها الولد من بيت الجار. وكانت الجدة تعرف كيف تحيي جمرة ماتت، وكيف تنفخ فيها حتى يشتعل الحطب البسيط ويولد الضوء. وكانت النار أشبه بحكاية تنقل لا بوسيلة إشعال.
وكان من يملك نارا يعرف أنه يملك شيئا أعمق من حرارة، يملك بداية اليوم. لم يكن السفر مفاجئا حتى لو كان قصيرا. كان يحضر له زاد: خبز يابس لا يفسد، بصل لا يحتاج طهيا، وتمرة تحفظ السكر في الجسد. وكانت الأم تغلف الطعام بقماش نظيف، وتربطه بخيط قوي، وتهمس عليه بالدعاء. وكان الزاد لا يؤكل كله، يحتفظ بجزء منه للرجوع أو لفجأة غير متوقعة. وكان الناس يقولون: من له زاد له أمل بالعودة. في المائدة لا يمد أحد يده قبل الكبير، ولا تكسر لقمة قبل أن تقال بسم الله. وكانت هذه القاعدة لا تعلم بالكلام، بل ترى وتقلد. وكان الطفل يعرف أن الاحترام يبدأ من توزيع الخبز، ومن طريقة الجلوس، ومن النظرة التي تقول: اللقمة ليست وحدها طعام، بل أدب. ولهذا كان من يحسن الأكل يحسن الحياة. في القرية كانت العيون مدربة على السماء، تراقب خطوط الغيم واتجاه الريح ورائحة التراب قبل المطر. وكان الناس يقولون: الغيمة الثقيلة تمشي ببطء لكنها لا تخون. وكان الطفل يسأل: هل ترى الغيم من جهة الجبل؟ ويفرح الجميع جوابه: ولو كانت غيمة واحدة، لأن في كل سحابة وعد غير مكتوب، وأمل لا يفصح عنه أحد، لكن ينتظر بصبر. في عرف القرى كان يمنع بيع الملح للجيران. إذا طلب أحدهم الملح يعطى فورا، ولو لم يبق إلا حفنة. وكانت الجدة تقول: الملح لا يحسب، هو من أشياء الوفاء لا التجارة. ولم يكن أحد يعيده ولا يسأل عن كميته، لأنه لا يستعار بل يهدى. وكان يقال: الملح يحفظ في الذمة لا في الميزان. لم تكن الطرق مرصوفة ولا معروفة بأسمائها، بل معروفة بمن سلكها أولا. وكان الناس يقولون: فلان شق هذا الطريق إلى الحقل، أو هذا درب أم فلان للعين. وكانت كل خطوة تمهد الطريق لمن بعدك، وتترك أثرا خفيفا في التراب أشبه بتوقيع لا يرى إلا لمن يعرف. ولهذا لم تكن الطريق مجرد عبور، بل إرث يسلك واحترام يكرر. في مجالس البسطاء لا كراسي بل حصير، ممدود من حافة الجدار إلى حيث تقف الشمس. وكان الجلوس عليه علامة رضا وبدء حديث. وكان الكبار يقدمون مواضع الظل للضيوف، ويأخذون ما بقي من حرارة. وكان يقال: الظل لمن يأتي والعرق لمن سبق. لكن الحصير مع الوقت يحمل رائحة الأيام، وصوت الأقدام، وحنين الجالسين. في زوايا البيوت تجد إناء مشروخا لا يستعمل كثيرا، لكنه لا يرمى، ليس لبقاء فائدته بل لبقاء معناه. كان يقال: هذا أول ما اشتريناه بعد الزواج، أو انكسر يوم ولد فلان. وكان الشرخ علامة عمر لا عيبا يخفى. ولهذا كان للإناء حضور في الزاوية، مثل الجد الذي لم يعد يسمع، لكن الجميع يصمت حين يمر. في ليالي القرية لم يكن النور كثيرا، مصباح زيت أو فتيل ملفوف في قطعة قماش، لكن الغرفة كانت تضوي أكثر مما يوحيه اللهب، لأن الضوء لم يكن في الشمعة بل في من حولها. ضحكة طفل، أو حديث جد، أو صمت أم ترتق الثياب. وكان يقال: إذا اجتمعوا تنور البيت حتى بلا سراج. في المجلس تقدم القهوة مرة واحدة،
ثم تترك لتبرد، لكن لا أحد يعجل بشربها، لأنها ليست شرابا فقط، بل وقت واستراحة وحديث داخلي بينك وبين نفسك. وكان بعض الكبار يمسك الفنجان بيد وينظر في الفراغ، كأن القهوة مرآة يرى فيها ما لا يقال. وكانت الجدة تقول: القهوة لا تشرب على عجل حتى لا تفسد الطمأنينة. في أطراف القرية حين تضيق الصدور كانوا يخرجون إلى الرمل، لا ليتكلموا ولا ليشربوا، بل فقط ليجلسوا ويتركوا أرجلهم تغوص قليلا. وكان يقال: الرمل يسحب منك الثقل ويرد لك السكون. وكان الصمت هناك أبلغ من 1000 عزاء، والنسيم أحن من كل الكلمات. حين يعود الصغار من اللعب أو الرجال من الحقل تكون الأقدام مغطاة بالطين، لكن لا أحد يسرع في غسله، يترك قليلا كأن له حقا في البقاء، كأن عليه أثر الأرض وتوقيع التعب. وكانت الأم تقول: لا تمسحوه الآن، دعه يتكلم قليلا. وكان الطين كما العرق جزءا من الحكاية، لا عيبا يخفى بالماء. إذا غاب أحدهم ظل صحنه موجودا ولو لم يكن حاضرا. وكان يطهى له طعامه ويرتب مكانه ويترك فارغا، لكن بكامل التفاصيل. لا أحد يقول كثيرا، لكن الملاعق تتحرك بهدوء وكأنها تواسي بعضا. وكانت الجدة تمسح الفائض من المرق وتقول: سيعود وسيسأل عن نكهته. حين يخطئ أحد الأبناء لا يصرخ عليه ولا يهان، بل يقدم له كوب ماء ويترك على الطاولة ويقال: اشرب واهدأ. وكان هذا وحده كافيا ليعرف الطفل أن شيئا ما غير مقبول، لكن الحب ما زال موجودا. وكان الماء في تلك اللحظات هو العتاب والمسامحة في آن معا. في الصباح قبل أن يمضى الخبز وقبل أن يملأ الفم تقال كلمة طيبة: صباح الخير، رضا الله عليك، جعله يوم خير. وكانت هذه الكلمات أهم من الطعام وأقرب إلى الجسد من اللقمة. وكان يقال: إن فقدت الكلمة ضاع الطعم مهما كان الطعام طيبا. في الوجبات لم يكن أحد يبدأ بالأكل قبل أن يقال دعاء ولو بكلمة. وكانت الأم تهمس: اللهم بارك لنا فيه، أو اللهم ارزقنا الشكر. وكان هذا الدعاء يشبه اليد التي تطمئن القدر وتطمئن من حوله. وكان الطفل حتى وهو جائع ينتظر هذه الهمسة ليمد يده بثقة. حين يقسم الرغيف تترك قطعة صغيرة على الجنب يقال عنها: هذه لغائب لا نعرف متى يعود. وكانت الأمهات يعلمننا أولادهم ذلك دون شرح طويل، لأن في تقاسم الرغيف ذاكرة ووفاء واعتراف بأن من لم يحضر اليوم قد يحتاج غدا. وكانت القطعة ولو يابسة تحمل في طياتها دفء انتظار طويل. بعد أن تنتهي الوجبة لم يكن أحد يستلقي فورا، بل يقال: لنمشي قليلا. يمشي الرجل إلى الحقل والطفل مع والده حول البيت، وتخرج الجدة إلى عتبة الباب. وكان المشي يمد المعدة بالسكينة ويهضم فيه التعب. وكانوا يقولون: امشي ليبقى الطعام فيك طيبا وليبقى اليوم خفيفا. في جيب الجدة منديل قديم مطرز من الأطراف، باهت اللون، لكنه حاضر دائما. يستعمل حين يسعل الطفل، وحين يقدم تمر، وحين تقشر برتقالة، وأحيانا حين تسيل دمعة بلا موعد. وكان يقال: المنديل بيد الجدة مثل الدعاء، يأتي في الوقت المناسب حتى دون أن يطلب. في بعض البيوت لم يكن الصوت العالي دليلا على القوة،
بل كان الأب يتكلم بهدوء، والأم تهمس، والأولاد يفهمون قبل أن يقال الشيء كاملا. وكان يقال: من اعتاد الطمأنينة لا يحتاج أن يرفع صوته. وكان الصوت الخافت يحمل رهبة واحتراما وتاريخا من الثقة لا يزعزع. في المساء تفتح النوافذ قليلا، لا لأن الجو لطيف، بل لأن الأرواح تحتاج أن تتنفس. وكانوا يقولون: دع الهواء يدخل ومعه دعوات الغائبين. وكانت بعض النوافذ تفتح باتجاه جهة معينة، لأن فلان سافر نحوها، أو لأن البحر هناك. وكان الهواء القادم يحمل شيئا لا يوصف، لكن يحس. حين تبدأ الشمس بالغياب لا يشعل ضوء فورا، بل يغلى الماء وتسكب أوراق الشاي ويترك يغلي على نار هادئة. وكان الشاي هو بوابة الليل ورمز الهدوء، وطريقة تقول: اليوم انتهى فلنستقبله بحكمة. وكانت الرائحة تسبق المذاق وتكفي وحدها لتطمئن القلب. حين يقترب المطر تتغير الوجوه قبل أن تتغير السماء. يصبح الناس ألين، والأحاديث أقل، والقلوب أنقى. وكانت الأم تمسح على رأس الطفل وتقول: رائحته جاءت، المطر قرب. ولم يكن أحد يخرج، لكن الكل يفتح قلبه، لأن المطر في القرى ليس حدثا طبيعيا فقط، بل ضيفا عزيزا تعد له النفوس قبل أن يعد له السقف. حين يأتي الضيف لا تقال له كثير كلمات، بل يسحب له حصير، وتوضع أمامه كاسات الماء، وتوقد النار. وكان يقدم التمر أولا، ثم يقال: اقعد والنور نورك. وكان الطفل يبعث سريعا ليأتي بشيء من الجيران، أو لينادي من في الحقل، كأن قدوم الضيف أمر يخص الجميع. وكان يقال: الترحيب الحقيقي لا ينطق، بل يرتب له المكان بصمت. حين تقترب السنابل من النضج تغني النساء بصوت خافت، ليس لجلب الخير بل لشكر الصبر. وكانت الكلمات بسيطة، لكنها تحمل وزن موسم كامل. تقول: يا سنبلة الخير كم تعبنا لأجلك. وكانت الأهازيج تكرر، كأن الأرض نفسها تنشد معها، وترقص الهوامش فرحا قبل أن تمتد المناجل. حين يعود أحدهم بعد غياب طويل لا يسأل كثيرا، ولا تروى كل الحكايات فورا. يترك يجلس وتصب له القهوة، ويقال فقط: الحمد لله على السلامة. ثم يطول الصمت، لكن العيون تتحدث، والجدران تصغي، والقلوب تطمئن. وكان يقال: الصمت بين من يحبك لا يحتاج ترجمة. في أيام العزاء يخبز الخبز بلا ضجيج، ولا يقطع بسكين، يكسر بالأصابع ويقدم للناس في صمت، كأنه لا يريد أن يزعج أحدا. وكانت النساء يعرفن كيف يخبزن الحزن دون أن ينكهن العجين بدمعة. وكانت الأرغفة أكثر لينا تلك الأيام، كأنها تعرف أن القلوب متعبة. في آخر النهار حين تضرب الشمس ما تبقى من الضوء على أطراف الجدران، كان البعض يخرج للمشي فوق الطرق الترابية، وكان الغبار يتصاعد ببطء ولا يضايقهم بل يواسيهم. يقول أحدهم: هذا غبار أعرفه، كان هنا منذ كنت صغيرا. وكان يقال: الغبار الذي تعرفه أخف من هواء الغربة. في البيوت الزراعية لم تكن المجرفة أداة عادية، كانت تحفظ بعد وفاة الأب وتعطى لابنه ثم لحفيده. وكانت تشحذ وترمم، لكن لا تستبدل، كأن في قبضتها أثر يدين تعبتا ونقشتا على الخشب صبرا لا يرى. وكان يقال: هذه حفرت لنا خبزنا، لا نرمي من حفر لنا الحياة. حين تمطر السماء ويبدأ السقف بالتقطير لا يغضب أحد، يوضع إناء تحته ويقال: الحمد لله سقانا الغيم. وكان الرذاذ الداخل أخف من جرح وأصدق من وعيد.
وكان يذكر الناس أنهم تحت رحمة شيء أعلى، وأن الكمال ليس شرطا للسكينة. حين تفتح الصناديق القديمة ويسحب منها ثوب الجدة أو عباءة الجد، تخرج رائحة لا تشبه أي عطر، هي مزيج من الزمن ومن النعناع اليابس ومن الخبز المخبوز بالفجر ومن اليد التي كانت تطبطب بصمت. وكان من يشمها يغمض عينيه ويبتسم ثم يقول كأنهم ما زالوا هناك. حين يجمع الحطب لا يحمل فقط كوقود، يحمله الكبار كعادة ويحمله الصغار كتجربة، لكن في الحالتين يحمل فوقه شيء من الذكرى. وكان من يحمل الحطب يعرف أنه يحمل معه برد الشتاء القادم وصوت النار وشاي المساء وحنينا لم يقل بصوت. في آخر الليل حين يخفت كل شيء تبقى في الهواء رائحة، هي ليست لرغيف فقط ولا حساء بعينه، بل لمزيج الحياة كلها، الانتظار والبدايات والحكايات التي طهيت دون كلام. وكان الطفل يتنفسها كأنها تقول له: نم الآن، غدا نكمل الحكاية.